فابريزيو رومانو: ريال مدريد يراقب وضع ارنولد منذ اشهر مع ليفربول. للتذكير ان ارنولد مازال له عام في العقد ديالو مع ليفربول. ريال مدريد كيحب هذه الفكره، كيحب الملاعبي اللي باقي له عام في العقد ديالو باش كتكون العملية اسهل مع النادي، حتى لما بغاش تتفاهم مع الفريق ديالو اقل سعر يستناوه العام اللي ماجي ويجي مجانا للفريق. جود بيلينغهام تحدث مع ريال مدريد بشأن أرنولد، هو صديقها في المنتخب وصديقها المقرب في المنتخب الإنجليزي، هو يحب أرنولد جود بيلينغهام. ولكن السي جود بيلينغهام حنا هذا فينا نديروه؟ ها وراه هذا تا هو راه من المدرسات المدريدية وسبق له لعب في الريال وباغي يجتمع مع الصديق ديالو مجددا في الريال، يعني تا هو مازال كيستنى 2025 باش يكون شي تفاوض او لا شي اتفاق باش ينتقل لريال مدريد. انت باغي.